Par exemple نتفكر اول مرة تعديت في التلفزة، معناها الفرحة اللي ريتها عند امي وبابا، هذيك اصعب حاجة بالحق، معناها فهمت، هذيك اصعب. علاش؟ خاطر انا مثلا من عائلة بسيطه، من مجتمع بسيط كيف ما احنا الكل، اللي مثلا باللي تعمل يبداو يستناو معناها في اي ولدهم كيفاش باش يشرفهم. وانت تعرف جعفر، معناها كي امك مثلا كيفاش تبدا في الحومه، كيفاش ولدها يتعدى في التلفزة ولا بوك، فهمتني، الفخر اللي تراه عند كي تبدا انت ما عوضتيش بالفلوس، ما نعرفش انا ما مشيتش، ما جبت، ما هزيتش بوك حج امك ولا ما هزيتش حاجه، au moins قاعدين ما قلت لحد وراو اول مرة فهمتني يراو فيا في التلفزيون مش مصدقين، معناها هما حتى يراوك publicité طماطم يفرحوا، معناها كيفاش ما همش مصدقين كيفاش بابا بالدموع ويعنق فيا وانا نرى في روحي، معناها خاطر ما قلت لهمش نمشي نبرر في الكل، ما نقول لهمش، فهمت. كيفاش اول ما راوك الدرج هذاك وقت خدمت بابا يعنق ويطلب في جماعة في البلاد والناس تطلب والكل، تحس روحك ترتاح، فهمت، تحس روحك عملت حاجة هذاك ما تشريش بفلوس الدنيا.